مزيك FM الإذاعة الأولى في تونس. قضية مروان مبروك هل هي إشاعة؟ مش إشاعة، ولكن تسويقها على إني جريمة دولة غلط. ساعة تم تسويقها على إنه كانوا حبوا نعملوا تسوية تحت الحيط، وإنه هما فاقوا. لازمك تعرف القرار بتاع الاتحاد الأوروبي خرج البارح يخرج في الرائد الرسمي بتاع الاتحاد الأوروبي، وهذه الحكومة التونسية تعرفه. دونك ما فماش حاجة كانت باش تصير اتفاق تحت الحيط. علاش هو دون غيره؟ هو قدم مطلب. أولا هو قدم مطلب واستجاب إلى شرط عنا احنا اللي هو لابد من انه تكون ثم ضمانات للدولة التونسية في الممتلكات هذيك. سامحني اي واحد موجود يستجيب للشروط هذه يجيب بيسير، فما شكون قدموا ملفات وقاعدة تدرس اللي يستجيب للشرط هذه. خل فسر التوانسة باش يفهم. نعاود نذكر انه تم رفع التجميد على ممتلكات رجل الاعمال مروان مبروك في الاتحاد الأوروبي. خلينا نوضحوا للتوانسة باش يعرفوا. السيد هذا عام 2011 تمت مصادرة أملاكه في تونس وتم تجميد أملاكه لدى الاتحاد الأوروبي بطلب من الدولة التونسية. تم تجميد جزء من أملاكه، مصادرة جزء من أملاكه، مصادرة جزء من أملاكه في تونس، ولكن تم تجميد أملاكه في الاتحاد الأوروبي بطلب من الدولة التونسية اللي هو إجراء تحفظي. ساعة هذا راهو مش واحد مجرم محكوم عليه القضاء وإحنا جينا عارفين عليه. مناش في العقلية هذه بالكل. هذا إجراء تحفظي. الدولة تقول لك مدامني أنا نتبع فيه وعنده عديد من القضايا اللي مازالت بينه وبين الدولة وما زلنا نتقاضاو معاه، نحب نتحافظ على الملاك هذيك. اليوم السيد جاء قال لك به أنا هذا معطلني في إجراءاتي وفي تعاملاتي في كذا. الفلوس اللي موجودة مجمدة في الاتحاد الأوروبي أنا باش نعطيك فيها ضمانة بنكية في تونس، وقدم ضمانة هي أكثر من الضعف متاع الفلوس اللي مجمدة في الاتحاد الأوروبي. دونك ما فما حتى تفريط في حق الدولة التونسية. قدم 40 مليون دينار ضمان. ما نعرفش أنا الفلوس قداش، ولكن المعطى عندي إنه الضمانة البنكية اللي قدمها هي ضعف الأموال والممتلكات اللي مجمدة عند الاتحاد الأوروبي. هذه واحدة. اثنين، فما وثيقة تدور بالفرنسوية هي مراسلة من السفارة متاعنا في بروكسل، واللي يتم التسويق لها في الفيسبوك على إني وثيقة الإدانة أو شديناهم بعضمتهم. باش نقرأ لك أنا أهم ما نشوفه أنا كنقطة فيها. يقول لك هذا الطلب برفع التجميد لا يعني التراجع عن الإجراءات القضائية والتتبعات ضد السيد المذكور داخل تونس أو خارجها. دونك حاجتين، أولا التتبعات في حقه مازالت قائم، والفلوس اللي كانت مجمدة لبرا عندنا فيها ضمانة بنكية في تونس. وين حق الدولة التونسية اللي ضاع والتفريط في حق الدولة التونسية؟ شكون خذاه القرار؟ خذاته الإجراءات، مشى في إجراءات بتاع البروسيدور بتاع الإدارة. خذا يوسف شاهد ما خذاش يوسف شاهد. اخي احنا راهو ماناش في بلاد رئيس الحكومه يجبد ورقه وستيلو ويقرر. فما اجراءات تتخذ على مستوى الوزارات، وشفت وزاره املاك الدوله اللي هي عندها الملف خرجت راهو قالت راهو تم في وفق الاجراءات اللي عندنا. طبعا بما انه يتعلق الموضوع بالاتحاد الاوروبي فيه وزاره الخارجيه والبعثات الدبلوماسيه نتاعنا، هكاك كيفاش تتم الامور. وهذا كله في اطار الشفافيه الواضحه، ما فيهش كلام. أكدت لك أنا حاجتين. وزير السابق مبروك رشيد قال القرار تم اتخاذه لصالح الدولة التونسية. طبعا لصالح الدولة التونسية. أولا نضمننا فلوسنا في تونس، اثنين في المقابل ما تخليناش على التتبعات داخل تونس وخارجها. وين الواحد ولا لأنه هو اسمه مروان المبروك نوليو كل إجراء فيها إنه وفيها واو وفيها كذا. اليوم إذا فما مؤاخذة تنجم تصير الحكومة التونسية هي في النقطتين هذوما. إذا فرطنا في الممتلكات قلنا له ارفع التجميد واحنا ما خديناش ما يقابلها هنا في تونس، هذه واحدة. وإلا إذا تخلينا على تتبع وقلنا ارفعوا التجميد بنش متبعينه، الزوز ما صاروش. وبالتالي هذا أيضا من باب معناتها يدخل في المزايدة. مو شنو هو خصم سياسي برا نستقلوا تيكت هذاك متاع مروان المبروك وهذاك متاع فلان وهذاك متاع فلان وهذاك متاع فلان، وقيد عليه إنه الإجراء هذايا تخذاه في إطار تمويل ما نعرفش شنو كده. كلام فارغ، هذا كله كلام فارغ. لأني اليوم ما فما حتى تفريط فمش جريمة في القانون التونسي اسمها رفع التجميد على أموال مروان المبروك. القانون التونسي يعاقبك كيف تفرط، كيف تفرط في حق الدولة، كيف تعطي حاجات غير مستحقة، كيف تتخلى على حق الدولة. هذا كله ما صارش. حق الدولة مازال مكفول وبالوثائق. قلت لك الورقة اللي يدوروا فيها الفرنسوية ارجع وشوفها واضحة.
انه هذا طلب رفع التجميد لا معناتها النتيجه نتاعو ماهيش رفع كذا، واحنا متمسكين. خلينا نكون واضح سيد وزير، هذا رفع التجميد على اموال او ممتلكات مروان مبروك في الاتحاد الاوروبي كان في اطار تسهيل اجراءات لشركه اتصالات موجوده في تونس من اجل حتى نعطينا الصوره كامله. يا اخي هي فما حاجه مخبينا احنا في الموضوع، ما خبينا حتى شيء. اليوم مساله واضحه، بقى انه التفاصيل التقنيه انا ما نجمش نعطيها لك. قلت لك انا اليوم وجوده في القائمه كان يسبب عراقيل، من بينها عراقيل تتعلق بالاستثمار في تونس لشركات تونسيه والا اجنبيه بقيمه ما عنديش تفصيلها. انا يعنيني هو المبدا. شنو هو المبدا؟ هو هل انه الحكومه فرطت في حق الدوله التونسيه؟ ها باش نسك هاك مطلع انت على الملف، قل لي وين تشوف انه الدوله التونسيه فرطت قيد انمله. الحكومه التونسيه فرطت قيد انمله في حق الدوله التونسيه؟ حتى شيء، حتى شيء. ويتحدى ايا كان انه يقول انه تم التفريط في مليمتر من حق الدوله التونسيه. وبالتالي هذا الباقي كله معناتها كله مبني على اساس كيما التمويلات البريطانيه وكيما الستوم وكيما ما نعرف شنو وكذا، يعني معناتها كيما التعويضات. يا اخي تو مش انا كنت في نفس البلاصه هذه 3 شهور وانت تحكي لي انه الناس يقولوا الدوله باش تعطي 690 مليار تعويضات. وينهم الناس اللي كانوا يقولوا انه الدوله باش تعطي 690 مليار تعويضات؟ وين؟ ما حد شيء. هي كالومني باش تقعد حاجه في مخ الناس. راي الحكومه خايبه. انا جو با ترونشي لهنا سيد الوزير، جو با ترونشي هوني. لا جو با ترونشي قدامك. الناطق الرسمي باسم الحكومه قدامك، اسالني قل لي وين الشبهه في التفريط في حق الدوله التونسيه. منظمه انا ينقذ تقول راهو اللي هي العمل الحمله انا ينقذ راهو زاد. مش كل واحد، فما حقيقه واحده في البلاد اللي هي نتاع القضاء. مش فما كل واحد وحقيقته. ينجموا هما مقتنعين بهذاك وينجموا يكونوا غالطين. ينجموا يكونوا غالطين ولا علاش ما استدعيتهمش واعطيتهم الصوره والتوضيح؟ سامحني احنا اليوم مثلا لجنه الماليه في مجلس نواب الشعب عيطت لهم وسمعتهم، واحنا اليوم ما عيطت لناش، واللي احنا عندنا كل المعطيات ومتوفره، والنواب في المجلس كلهم خرجوا بقناعه من الجلسه او الاغلبيه نتاعهم انه هذا الملف ما فيه حتى شيء يستدعي المساءله، وهم رفعوا قضيه وحقهم. احنا في نظام ديمقراطي يرفعوا قضيه، وانا متاكد تماما انه القضاء باش يبت فيها لصالح الحكومه. فيش كلام. معناها كل هالحمله اللي قايمه ضدكم شنو؟ هي الحمله قايمه كان على الموضوع هذا باهي سيدي، واللي قالوا انه الدوله تعمل في حمله ضد الاحتجاجات الاجتماعيه بفلوس بريطانيا، وانه ياخذوا في الفلوس ويوزعوا فيها على الصحفيين. جابوا لناش صحافي واحد خذا ملي تعرفش انت ولد الدومين. صحافي واحد ما عنديش الحق نجاوب. انت متهم معناتها مش ماهوش معقول هذا اللي قاعد يصير. هذه حكايه الامر هذا تو حسب رايك هذا كله حسن نيه، كلهم معناتها قراوا بالغلط امر. راهو الدوله تاخذ في الان بورسون تاع السي هي المساهمه الاجتماعيه التضامنيه باش تعطيه لجماعه العفو والتشريع. تو فما واحد بعقله يصدق الكلام هذا في دوله كما تونس؟ راهو المساهمه التضامنيه الاجتماعيه تعملت بقانون ماليه واللي هي لتمويل الصناديق الاجتماعيه. ما تحبش تقول لي انا يقظ مثلا مستهدف الحكومه؟ هذه انا اسمع ما ندخلش في هي تخلق الاشاعات وكذا. انا نحكي لك عليه. هما ينجموا يكونوا عطاو راي وغيرهم القفها وعامل منها حكايه. هو بيدوا عاملين منها موقع، عاملين موقع وكذا. امورهم تحيا تونس امورهم مع جماعه تحيا تونس توي شوفوا. انت من جماعه تحيا تونس؟ كيفاه؟ انت من جماعه تحيا تونس؟ انا من اللي خلقت مع انه تحيا تونس من اليوم وغدوه بعد غدوه. هي انت من جماعه تحيا تونس؟ شو معناتها تقصد المشروع السياسي؟ هي تقول شوف انا اليوم جيتك كناطق رسمي باسم الحكومه، نحكي باسم الحكومه التونسيه. ما نجمش محاصل عندي الخلط انا، ما نجمش نفرق بين ما نجمش نجي نقول انا محمد الناصر مش نداء تونس، ما نجمش. اي ولكن كي يجي يحكي ولا كي يطلع على ولا عبد الفتاح مور وحركه النهضه يطلع على المنبر نتاع المجلس، نتصور كل واحد فيهم يحكي بصفته رئيس مجلس مش بصفته ينتمي الى كذا. حاجه اخرى التمويل نتاع الاحزاب وتمويل الحزب وكذا واستغلال. مش نحكي لك انا حكايه صارت لي وباش ما يصيرش. انا كيف اليوم انا حضرت اجتماع المنستير. تاع شكون؟ حضرت اجتماع المنستير اللي صار الحد اللي فات. تاع شنو؟ نتاع تحيا تونس. باهي حضرت كم ملاحظه. جاوني برشا ناس من الجهات قالوا لي كيفاش الشركات نتاع النقل ما حبوش يكريوا لنا كرام بفلوسنا. حبوا مشينا باش نكريو كرام بفلوسنا، وشركات الجهويه للنقل ما حبوش يكريو. سالت وزير النقل قال لي عندي تعليمات من رئيس الحكومه باش ما نكريو لهمش بالشركات بتاعنا ما تكريو.
تعرف هذه كان صار مع الجبهه الشعبيه ولا مع اي حزب معارض راي ولات الحكومه تعطل في عمل الاحزاب كذا، ولكن تاخذاه تفاديا لشبهه انه هاي خاطر يجيك واحد قدام الاوتيل يصور لك كار نتاع شركه جهويه كذا يقول لك هاي الدوله وهم يبداو مخلصين فلوس. قلنا يا خويا حتى تفاديا لهذا ومشاو وتعذبوا وخذوا من البريفي اتسيتيرا. دونك معناتها الناس تلقي في التهم جزافا، وانا متاكد راهو التوانسه اليوم بعد 8 سنين من الثوره عدت عليهم 2011 و2014 و2017 ولاو يفرزوا ويعرفوا انه فما برشا لغط راهو مربوط بحسابات سياسيه راهو ما عنده حتى علاقه بالواقع. التوانسه يبارتاجيو التوانسه الكل يبارتاجيو. لا رافعين على فيسبوك. اي يمكن اصحابك انت على الفيسبوك. الراي العام راهو في اخر المطاف يفرز. وانا دوري اني باش نوضح باش هو كي يفرز على اساس صحيح ولا معطيات صحيح. وبرا عاد ما نحكي لكش والشركات نتاع يوسف الشاهد واللي عاملها واللي في بريطانيا وفي البهاماس والما نعرف شنو وكذا واوراق مفبركه تدور على الانترنت وغيرها. يعني معناتها وراو هذايا انا تعرف شنو اللي قلقني معناتها في اخر المطاف بالنسبه لي ماهوش مهم الضرر الاني. هذا يدمر الديمقراطيات. الديمقراطيه راهي ماهيش انه الناخب كي يمشي هو فقط حر باش يحط ورقه في الصندوق. الديمقراطيه لازم يكون عنده ما يكفي من المعلومات الصحيحه باش يقوم بالاختيار الغلط. ونعرف الحملات هذه. انا نذكر الحمله اللي صارت على البي دي بي في 2011 سامحني وما يجري بها والكسكروت والما نعرف شنو وكذا ايش قعد منه. ومن بعد فاقوا تواسى قال والله يطلع غلط معناتها مش صحيح اتسترا. يعني اليوم وصلنا الى مرحله انه يلزم الفرز السياسي يكون على قاعده البرنامج وكذا، مش التهم واضرب هذاك واضرب هذاك. راهو هذاك مش باش يوصل حتى شيء. ما في الاخر ماهوش باش ينفع التوانسه. وانا نعتبر هذه ضريبه اللي يكون في السلطه وفي نفس الوقت يعمل حزب. احنا راهو الحزب نفسر لك حاجه اليوم متنجم تمنع حتى حد انه يعمل حزب. وصارت انشقاقات في السلطه في كل دول. نسمع في كلام انا انه هذا ما صارش في العالم. لا سيدي فما احزاب في السلطه يصيروا فيها انشقاقات وجزء يقعد في الحكم وجزء يخرج وهذيك هي العمل السياسي. مش هذا الموضوع اليوم. الموضوع انه عليه نجيب الشبكه عملوا عليه حمله في 2011 كلها كذب وافتراء. كان في السلطه ما كانش في السلطه. مش هذه هي الموضوع شفت الوقت اللي ضيعناه اليوم نحكيو على الترهات هذه والكلام اللي ما عنده حتى اساس. كنا نجموا نحكيوها فيما ينفع الناس وشنو يلزم اصلاحات وش قاعدين نعملوا في الاصلاحات وعلاش اليوم العجز التجاري انا دو مال انه نحسنوه بالسرعه اللي يلزم. انا جاي كانوا فما لجنه تحقيق في البرلمان عملتها المعارضه على الميزان التجاري. اي شفت انا مثلا هذا نفرح به. انا نفرح كيف المعارضه تعمل لجنه تحقيق على موضوع يهم الناس اللي هو الموضوع العجز التجاري واللي نقعدوا ونحكي ونشوفوا الارقام ونشوفوا شنو اللي يمشي وشنو اللي مش قاعد يمشي. هناك اتفاق الاتهامات الفارغه. هناك اتفاق قال رئيس الجمهوريه تو ما عادش لا فيك نيوز ولا حتى شيء. هذا رئيس الجمهوريه قال هناك اتفاق بين رئيس الجمهوريه بين رئيس الحكومه و حركة النهضة ورئيس حركة النهضة من أجل ترشيح أو دعم ترشح يوسف الشاهد إلى الرئاسية، وهناك اتفاق بيناتهم باش يحكموا بعد 2019. هذا كلام رئيس الجمهورية. أنا ظهري نسيت كلمة وقال فما اتفاق سري. أي جزيرة العرب. أي نعرفش كيف هل إنه تم إعلامه بهذا الاتفاق السري ولا ما تمش إعلامه. هذه نقطة. اثنين أنا ما نجاوبش سيادة رئيس الجمهورية بتعرف موقفي، ولكن الناس الأخرى الكل اللي تقول فما اتفاق سري حاب نقول لهم راهو إذا الناس تتصور إنه يوسف الشاهد سيعيد اتفاقات سرية متاع 2014 في باريس ولا في اسطنبول ولا منيش عارف وين، راهو يوسف الشاهد لن يعيد هذه الاتفاقات. ويوسف الشاهد كي يعمل اتفاقات يعملها معلنة ما يعملهاش سرية كيف الناس الأخرى. واحنا بالوضوح. لحظة هذه الدماني نتقرصني باسم الحكومة. نذكر أن هذا الاتفاق صار في باريس بين البيجي قايد سبسي وراشد الغنوشي. لا تعرف شنو ما تعرفش. كنت في اعتصام الرحيل وقتها. اي انا وقتها ما نعرفش والله لا نعرف. اي تو اللي تعرف. قريت كيما الناس الكل. راشد الغنوشي كتبوا. اي في رسالة في جويلية 2018. كتبوا مفصلا وش صار وكذا واتفاقاتنا. الناس اللي عندها مخاوف من تكرار السيناريو هذايا خاطر فما ناس يمكن هي كانت فيه ولا ساهمت فيه ولا عملته. حاب نقول لهم راي المخاوف هذه ماهيش في محلها. البيجي قايد سبسي عنده تخوف. لا ما جاوبش. انا قلت لك انا سياده رئيس الجمهوريه ما جاوبوش. لا انا نسال الاسئله كما هي انت تجاوب. وانا جاوب. اي انت تسال اسئلتك وانا جاوب. انا قلت لك الناس الاخرى الكل اللي تقول في الكلام هذا واش نجاوب. طيب يا الدهميني انا تقرصني باسم الحكومه.
لجنة التحقيق في البرلمان دعت لها المعارضة من أجل من أجل التحقيق في أسباب العجز التجاري. تعتقد أن العجز التجاري يستحق لجنة التحقيق؟ لجنة التحقيق كان جيت أنا يمكن ما نتصورش إنه سي لابون فورمول، ولكن ما يصيرش إذا لجنة التحقيق باش تكون هي الفرصة باش نحلوا ديبا حوار حول معطيات موضوعية ونحكيوا فيها بشكل علمي ونناقشوا ونوصلوا توافقات. يشبيه إذا يوصل الناس اللي في الحكم وفي المعارضة يوصلوا توافقات هاو كيفاش باش نحسنوا العجز التجاري، طميو. أنا نقول لك أنا اليوم لو ديفيسيت نتاع الديمقراطية نتاعنا، عجز الديمقراطية نتاعنا إنه نحكيوا في كل شيء إلا في الأمور الهامة. وش خص كان نحلوا ايضا موضوع على كتله الاجور وعلى العجز وعلى كذا، هذايا اللي يصلح البلاد، هذايا اللي محتاجته البلاد، وهذايا عنا عامين واحنا نقولوا يا ناس اجاوا نحكيوا في هذا، هذا هو المهم، هذا هو الصحيح، وراهو هذا هو اللي يقعد، لانه هذا اللي باش يغير حياه التوانسه. وما فيها باس اذا نوصلوا توافقات في هذا ان نعتبر انه هذه اهم خطوه باش تصير لانجاح المسار نتاع بلادنا. خاطر تو السياسي الحمد لله شفت انتخاب ليزي وان شاء الله على قريب انتخاب المحكمه الدستوريه بلادنا قاعده تقدم فيه. اليوم الخطر اللي قاعد يقلق في بلادنا هو الاستقرار الاقتصادي والاجتماعي، هذا ايضا يلزم نوصلوا مثالش مش بالضروره نتفقوا على كل شيء، ولكن نوصلوا الى منطقه اللي فيها قواسم مشتركه فيما يخص الوضع الاقتصادي والاجتماعي. باش نختم معك بزوز اسئله صغار وسامحني على التكعرير. ملف رفع التجميد على مروان مبروك تعتبر انه قاعده تقوم به منظمه تناقض جمعيه تناقض؟ لحظه لا تعتقد انه غلط؟ انا نقول لك انه راه فما لو فري سامبلابل، فما ساعات تاخذ معطى صحيح وتبني عليه حكايه غلطه. تم رفع التجميد على اموال مروان المبروك في الاتحاد الاوروبي بموافقه الدوله التونسيه، وكانت هذه الموافقه بشروط شرطين اساسيين اللي هما عدم ايقاف التتبعات في حقه في الداخل والخارج، واثنين انه يعطي ضمانات بنكيه في تونس بقيمه هي حوالي ضعف قيمه الاملاك المجمده في الاتحاد الاوروبي، مرتين قيمه الاملاك والاموال المجمده. وصارت معناها طبعا فما وثيقه رسميه، فما ضمان بنكي رسمي قادرين يفعلوه في كل وقت في صورة تبين عدم مشروعية الأملاك هذيك، ولا نتيجة المسار معناتها الجوديسيير القانوني أو القضائي اللي مازال متواصل واللي هو ما توقفش. وبالتالي حاشي نأكد عليهم ما تمش التفريط في حق الدولة التونسية، وما تمش إيقاف التتبعات لا داخل تونس ولا خارجها. الأساتذة احنا قاعدين نتفاوضوا التدابير القانونية. شنو هي التدابير القانونية اللي باش تاخذوها؟ وهل انه المديرين نتاع المعاهد باش يعطيكم المعطيات الصحيحه؟ شكون غاب شكون ما غابش؟ يجيك سيد وزير التربيه تنجم تحكي معاه في التفاصيل هذه، انا ما نعرفش تفاصيل المديرين وكيفاش والبروسيدور، ولكن احنا المبدا انه العمل المنجز يخلص والعمل الغير منجز ما يخلصش، ونشوفوا اكيد الاداره عندها هيئه لجنه شؤون قانونيه نتاعها ولا اداره شؤون قانونيه هي اللي باش تعطيها كيفاش باش يتم تطبيق هذا. والاهم هو انه نخموا قبل كل شيء في مصلحه اولادنا وبناتنا اللي قاعدين يقراوا. التفاوض معناتها ماهوش باش يقف، احنا ايدينا ممدوده للتفاوض ونجم نلقاو حلول في وقت قريب في وقت متوسط المدى، ولكن نلقاو حلول. المهم انه التلامذه يرجعوا يقراوا يعديوا الامتحانات، التلامذه يرجعوا يقراوا ويعديوا الامتحانات. شنو الضمانات انه فما سنه بيضاء للتلامذه؟ احنا حريصين على هذا، والوزاره قاعده اليوم تحط في برنامج كامل ان شاء الله المفاوضات تفضي الى نتيجه ونتفاداو السيناريو هذايا، ولكن احنا باش نقوموا بكل ما هو ممكن باش ما تكونش فما سنه بيضاء. شكرا سيدي الدهماني، نتقاسم اسم الحكومه، كنت ضيفنا في ميدي شو. بارك الله فيك.